بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم في الفيديو ده يا دكاترة بصورة مبسطة جدا عن البيزك مودز اوف ميكانيكال فنتيليشن. احنا mainly يعني مش هنشرح كل مود بالتفصيل، ولكن هنشرح الفكرة الأساسية من المود بتاع الميكانيكال فنتيليشن، عشان واحنا بنتكلم في الفيديوز بتاعة البراكتيكال فيديو اللي احنا بنرفعها حاليا على السيميوليشن، نبقى اما اقول لك بريشر مود او فوليوم مود او كذا، تبقى حضرتك بس سمعت هذه المقدمة وتقدر ترتب الاحداث، او تقدر ترتب افكار المود في دماغك. التاكسونومي اوف الميكانيكال فنتيليشن مود، انا اولا عايزه افهم ببساطه هو المود بتاع الميكانيكال فنتيليشن ده بفهمه ازاي او بعرفه ازاي. اول حاجه لازم ابقى عارف نوع الفاريبل اللي انا بتحكم فيه او مثبته على الجهاز. احنا من الايكويشن اوف موشن قلنا ان انا عندي اتنين مين، او مين اللي عندي بريشر وتايم وفلو. دول variables انا اقدر اتحكم فيها. واحنا من الايكويشن اوف موشن برضو قلنا ان الريزيستنس والكومبلاينس دول بتوع المريض. ده ما اقدرش انا اثبتها، ما اقدرش اتحكم فيها، لان دي متغيره، لان دي بتوع اللنج بتاعه المريض والاير واي بتاع المريض. ولكن انا اقدر اتحكم في البريشر اللي بخرجه من الفنتليتور، واقدر اتحكم في الفوليوم اللي بخرجه من الفنتليتور، واقدر اتحكم في سرعه الهواء اللي خارجه من الفنتليتور. وبالتالي المين فاريبلز اللي انا بقدر اتحكم عليهم على الفنتليتور هو الفوليوم او بريشر. طب الفلو دايما تابع للفوليوم، لو الفوليوم ثابت يبقى الفلو ثابت معاه، لو الفوليوم متغير يبقى الفلو متغير مع الفوليوم. يبقى اذا لو انا ثبت فوليوم يبقى انا بقدر اقول ان ان الجهاز ده الكنترول فاريبل بتاعه، او المود ده الكنترول فاريبل بتاعه فوليوم كنترول. لو انا مثبته بريشر يبقى انا هقول ان الكنترول فاريبل بتاع المود ده بريشر مود. طيب في قاعده تانية نبقى عارفينها، لو انت مثبت فوليوم يعني الفلو ثابت مع الفوليوم. يعني انت بتدخل حجم هواء معين بسرعه معينه بتظبطها على الجهاز، عمرك ما هتقدر تظبط البريشر. يعني معنى كده ان البريشر هيكون variable according to ايه، according to the long mechanics، بقيه الفاكتورز اللي موجوده عندي في الايكويشن اوف موشن. ما احنا قلنا ان الدلتا بريشر اللي بيتسبب في دخول هواء جوه اللنج عباره عن البريشر بيساوي الريزيستيف بريشر بلس الالاستيك بريشر، البريشر اللي بيتغلب على الاير واي ريزيستنس زائد البريشر اللي بيتغلب على الالاستنس بتاعه اللنج. وبالتالي من خلال هذه المعادلة لما فككناها قلنا يبقى أنا عندي البريشر والفوليوم والفلو والكومبلاينس والريزيستنس، دول الخمسة فاريبل الأساسيين اللي موجودين عندي في المعادلة. طالما الفلو تابع للفوليوم يبقى لا اما هثبت الفوليوم بالفلو بتاعه، يبقى البريشر ساعتها هيكون فاريبل اكوردنج تو بقيه البارامتر اللي موجوده عندي في المعادله، اللي هم مين، الريزيستنس والكومبلاينس. اكوردنج فاريبل اكوردنج تو ذا لونج ميكانكس. طب لو انا اللي مثبته بريشر، طالما انا ثبت بريشر يبقى ما اقدرش اتحكم في الفوليوم ولا في الفلو. يبقى المريض هيقدر يسحب هو الفوليوم اللي هو عايزه بالفلو والسرعه اللي هو عايزها according to ايه، برضو بقيه البارامتر الموجوده عندي في المعادله according to the long mechanics of the patient اللي هي الريزيستنس والكومبلكس. دي اول حاجه. طيب تاني حاجه بتتحكم في المود البريس سيكونس. انا بدي النفس الميكانيكي او الميكانيكال بريس ده انا بديه بسيكونس عامل ازاي، يعني النفس نفسه بيتاخد السيكونس بتاعه عامل ازاي. عندي ثلاث انواع من البريس سيكونس، لا اما تدي الانفاس بتاعه الفنتليتور ده او المود ده تديها كلها بصوره كونتينوس مانداتوري فنتيليشن، يعني كل الانفاس مانداتوري، يعني هذا المود لا يسمح بانفاس سبونتينيوس ولا سبورتد، كل الانفاس لازم تكون فيه مانداتوري، اسمها كونتينوس مانداتوري فنتيليشن. طبعا لا اما حدي الانفاس بصوره كلها او سيكونس كلها كونتينوس سبونتينيوس فنتيليشن، اللي هو اللي تحت ده كونتينوس سبونتينيوس فنتيليشن، يعني هذا المود لا يسمح بانفاس مانداتوري، كل الانفاس لازم تكون سبونتينيوس. لا اما اديها بصوره تانية ببريس سيكونس تاني اسمه انترميتنت مانداتوري فنتيليشن. يعني ايه انترميتنت؟ يعني والله انا ممكن اديك مجموعه انفاس مانداتوري، الماشين تديك مجموعه انفاس مانداتوري، وبرده الماشين تسمح لك ان انت تاخد شويه انفاس سبونتينيوس، فهي بتجمع شويه من ده وشويه من ده، فتبقى اسمها انترميتنت مانداتوري. ليه؟ لان الانفاس المانداتوري هنا بصوره انترميتنت، لان في انفاس سبونتينيوس بتتاخد في النص. يبقى اذا انا لما اقول لك انا مثبته المود بتاعي، انا مثبته فيه الفوليوم، فانت فاهم دلوقتي خلاص ان الفلو ثابت مع الفوليوم وان البريشر فاريبل according to the long mechanics. طيب وهتقول لي طيب وانواع الانفاس اللي انت مع تثبيت الفوليوم ده، انواع الانفاس اللي انت بتديها ايه؟ هقول لك كل الانفاس مانداتوري،
يعني ايه كل الانفاس مانداتوري؟ يعني اي نفس تريجر جوه التريجرد، اي نفس خلاص حصل له تريجرنج وخلاص الفنتليتور فتح الانسبيراتوري فالف وبدا يدي الفوليوم اللي انا ظبطاه، هتتاخد بصوره كونتينوس مانداتوري فنتليشن. يبقى انا كده وهوصل لايه؟ هتبقى ناقص لك الجزء الاخير اللي هو التارجت سكيم. انت عايز توصل لايه عشان اقدر اقول لك في الاخر اسم المود؟ التارجتنج سكيم. يعني ايه التارجتنج سكيم؟ يعني انت في النهايه عايز ايه اللي عايز تحققه؟ يعني انا عايزه ادي طب انت قلت لي انا ثبت فوليوم، حدي الانفاس اللي انا هديها كلها مانداتوري، هديها بسيكونس اسمه كونتينوس مانداتوري فنتيليشن. علشان احقق ايه؟ او التارجت بتاعي ان انا احقق سيت بوينت. يعني ايه سيت بوينت؟ يعني بارامتر انت ظابطه على الفنتليتور، بارامتر انت ظابطه على الفنتليتور، الفنتليتور ما يقدرش يغير اي حاجه. انت ظابط شويه زراير، الفنتليتور لازم كل مره الفالف يفتح فيها ويبدا يدي نفس لازم يديها بالبارامتر اللي انت ظابطها في سيت بوينت محدده. الفنتليتور ما بيغيرش نفسه لا بين الانفاس ولا في النفس الواحد، وبالتالي دي اسمها سيت بوينت. كل الكونفنشنال مود بتشتغل بطريقه السيت بوينت اللي هم المودز الاساسيه اللي احنا هنقول عليها. يبقى اذا ببساطه خالص لما انا اقول لك انا مثبته فوليوم يبقى ده فوليوم كنترول وبيديني انفاس ايه؟ وبيديني انفاس كونتينوس مانداتوري فنتيليشن، يبقى ده مود الاسيستد كنترول مود بتاعنا. طب لما اقول لك انا مثبته بريشر يبقى ده بريشر مود. ينفع اقول لك بقى ده بريشر كنترول؟ لا، أو هو بريشر مود. ليه؟ طب ما قلتليش بريشر كنترول؟ لان البريشر ممكن ادي انفاس فيها بصوره كونتينوس مانداتوري، وممكن ادي فيها انفاس بصوره كونتينوس سبونتينيوس فنتيليشن. بالتالي ممكن ادي فيها انفاس كده وانفاس كده بهذه الصوره. طيب يبقى اذا الفوليوم مود الفوليوم كنترول لا يسمح الا بانفاس مانداتوري، لكن البريشر ممكن يبقى فيها انفاس سبونتينيوس وممكن يبقى فيها انفاس مانداتوري زي ما هنشوف دلوقتي. يبقى اذا انا لما اجمع هذه الحاجات اقدر اطلع اسم المود اللي موجود عندي. طيب يبقى اذا انت في كل مود انت يهمك تبقى عارف ايه الكنترول فاريبل بتاعك، بريشر ولا فوليوم. في كل مود تبقى عارف انواع الانفاس اللي المود بيديها. المود ده بيديني انفاس كنترولد ولا انفاس اسيستد ولا انفاس سبورتد ولا انفاس سبونتينيوس. هتقول لي طب ايه الفرق؟ ايه الفرق بين الانفاس الكنترولد والاسيستد والسبورتد والسبونتينيوس؟ الكنترولد يعني ايه؟ يعني مين اللي بدأ؟ احنا عارفين كلنا ان الميكانيكال بريس اهو، ادي الميكانيكال بريس. عشان يحصل عندي ميكانيكال بريس اللي بيحصل لازم يحصل الاول تريجر، وبعدين يوصل لغايه سيت بوينت معينه، وبعدين ايه؟ يحصل اكسبيريشن. هتقول لي هقول لك هي ايه الفيزز بتاعت البريس؟ هقول لك الفيزز بتاعت البريس ده اللي هي التريجر، الانيشيشن بتاع الانسبيريشن هنا، الانيشيشن بتاع الانسبيريشن. عايز اقول لك مين اللي بدأ النفس؟ هل اللي بدأ النفس المريض ولا اللي بدأ النفس الماشين؟ الماشين هتبدأ النفس ازاي؟ هتبدأ النفس بالتايم. يعني انت حاطط مثلا 10 انفاس، فالماشين على طول بتروح قاسمه 60 ثانيه على 10 انفاس، يبقى السايكل كلها 6 ثواني. فهي عارفه ان كل 6 ثواني هتفتح الفالف. طيب او المريض يبقى ده كده تايم تريجر، اللي فتح النفس هنا الماشين، او المريض هو اللي يعمل تريجر زي اللي انا عملته كده، نيجاتيف بريشر تحت كده زي اللي انا عملتها دي، النيجاتيف بريشر اللي انا عملتها هنا. خلاص المريض عمل نيجاتيف بريشر، عمل تريجر اهو، فالماشين حس التريجر ده فراح فاتح الفالف ومديله برضو النفس السيتنج اللي انت ظابطه. ده الفرق بين الكنترول وبين الاسيستد. الكنترول الماشين هي اللي عامله التريجر، هي اللي عامله التريجر باي تايم. الاسيستد المريض ساعد بس بالتريجر، ما عملش اي حاجه في النفس غير التريجر بس. يبقى اذا الكنترول والاسيستد الاثنين مانداتوري بريس، الاثنين مانداتوري بريس. يعني ايه مانداتوري بريس؟ يعني الاثنين الماشين هي اللي بتنهي النفس، الماشين المكنه هي الفنتليتور هو اللي بيجي هنا ويقول لك والله خلاص الانسبيريشن خلص انا هفتح الفالف وابدا الاكسبيريشن. البيشنت ما يقدرش ينهي النفس، ولا فهم الاثنين مانداتوري بريس. ولكن الفرق ما بينهم ان الكنترول الماشين بالاضافه انها بتنهي النفس هي اللي بتبدا النفس، لكن في الاسيستد الماشين هي اللي بتنهي النفس والمريض هو اللي بيبدا النفس. بس ده الفرق بين الكنترول بريس والاسيستد بريس، ولكن هم الاثنين مانداتوري بريس. طيب امال ايه السبورت والسبونتينيوس؟ دول سبونتينيوس بريس، الاثنين نوعهم سبونتينيوس بريس. السبونتينيوس بريس النفس العادي خالص، انت بتسيب المريض هو اللي ياخد، المريض هو اللي بياخد النفس، هو اللي بيعمل مجهود النفس. تمام. فانت مثلا اهو، انت هو اللي بياخد، هو اللي بيعمل ساين ويف كده وبياخد ايه وبياخد النفس بتاعه عادي خالص. ده السبونتينيوس. امال السبورتد ايه؟ لا السبورتد انا هخلي المريض برضو هو اللي يبدا النفس، وهخلي المريض هو اللي ينهي النفس، بس انا هساعده بفرق ضغط.
هديله فرق ضغط. اول لما المريض يعمل التريجر ده هيروح الفنتليتور حاطط مثلا فرق ضغط 10 مثلا، وبعدين بس ده اللي الفنتليتور هيعمله، هيعمل بس فرق ضغط بس، وبعد كده المريض هو اللي ينهي النفس. يبقى مين اللي بدأ النفس ومين اللي نهى النفس؟ المريض. عشان كده ده سبونتينيوس بريس. يبقى اذا انا علشان اقول ان النفس سبونتينيوس لازم يكون المريض هو اللي بدأ وهو اللي نهى النفس. عشان اقول لك ان ده مانداتوري بريس لازم تكون الماشين هي اللي نهت البريس مش المريض. لكن التريجر ممكن يكون باي ماشين او باي بيشنت. فدي حاجه بيزك برضو اساسيه تركزوا فيها وتبقوا عارفينها كويس جدا. وان شاء الله هيبقى في محاضره ثانيه هرفعها للانفاس لوحدها، بس احنا نبقى مبدئيا نبقى فاهمين هذا الكلام. طيب يبقى اذا انت عرفت نوع الانفاس، انا عرفت ان انا مثبته دلوقتي فوليوم، والكنترول فاريبل اللي انا مثبتاه فوليوم، والمود ده ما بيدينيش غير كنترول ده او اسيستد بريس. يبقى انا كده المود ده ما بيدينيش غير ايه؟ غير مانداتوري بريس بس. طيب بعد كده هسألك، طيب بيديك المانداتوري بريس ده حددنا نوع الانفاس دي ازاي؟ بالحاجات دي، بالفيزس فاريبل، تريجر والليميت والسايكل. انا عرفت دلوقتي لو التريجر، لو المريض الماشين هي اللي بدأت وهي اللي نهت اسمه كنترول، يبقى ده تريجر. طب لو المريض هو اللي تريجر والماشين هي اللي سايكل، يبقى اسمه اسيست. طيب الليميت بتاعي بناء على الكنترول فاريبل اللي انت مظبطه هنا. لو انت مظبط الكنترول فاريبل بتاعك فوليوم يبقى الليميت بتاعك فوليوم، لو انت مظبط بريشر يبقى الليميت بتاعك بريشر. طيب لا، السبورتد يبقى المريض هو اللي بيتريجر والمريض هو اللي بيسايكل، عشان كده اسمه سبونتينيوس بريس. والسبونتينيوس نفس الحكايه، المريض هو اللي بيتريجر والمريض هو اللي بيسايكل، ومفيش ليميت كمان، انا مش حاطه له بريشر، انا مش حاطه له بريشر ليفل. الليميت برضه هو المريض هو اللي بيعمل كل حاجه في النفس، هو اللي بيعمل كل حاجه. هنا الفنتليتور بيساعد ببريشر جريدينت بليميت معين، لكن في السبونتينيوس لا، زيه زي العيان اللي بياخد نفسه عادي خالص على تي بي. اذا لما انا اجمع بقى الاسينشال فاريبل مع الفنتليتور بريس مع السيكونس اللي انا بديه، هعرف اقول بالظبط المريض دون على مود ايه. طيب تعالوا نشوف البريسس تايب اللي انا بقول لكم عليها اهي. ده اول نوع من الانفاس، ده اللي هو السبونتينيوس بريس. يعني ايه سبونتينيوس؟ احنا عارفين كلنا ان الانسبيريشن في السبونتينيوس بريس بيبقى الاول نيجاتيف بريشر، وفي الاكسبيريشن بيبقى بوزيتيف بريشر. فلو انا حاطه العيان على فنتليتور، انا موصله العيان على فنتليتور وبص على البريشر كيرف، ومش حاطه للعيان اي حاجه، يعني الفنتليتور مش شغال، حطوه على سباب ومخليه السباب زيرو او مخليه السباب 5، وانا بصيت على البريشر هلاقي دايما الانسبيريشن بتاعي ماي هو اللي تحت البيز لاين، والاكسبيريشن بتاعي على البوزيتيف سايد. والفلو بتاعي بيبقى دايما شكله ساين ويف. شكل الفلو بتاع السبونتينيوس بريس دايما بيكون واخد شكل الساين ويف. والفوليوم بيبقى فاريبل بقى، نفس عن نفس عن نفس، كل نفس مختلف عن النفس اللي قبليه، لان الفلو والفوليوم بتاع المريض هو اللي بيسحب كل حاجه. تمام. طيب تعالوا نشوف النفس التاني. ايه ده في تريجر تيل اهو، عندي تريجر اهو. طالما انا شفت ان في دروب في البريشر كده، في تريجر تيل عندي هنا، يبقى المريض ده هو اللي عمل تريجر. طيب يبقى هنا كده اول فيز من البريس اهو، ان المريض التريجر باي بيشنت. طيب وعندي بوزيتيف بريشر اهو، وصلت لغايه ليميت معين ووقفت، يبقى هو هنا ليميتد ببريشر. يبقى ده بريشر مود اهو، ليميتد ببريشر، والتريجر كان باي بيشنت. طب السايكل بقى نقل من الانسبيريشن للاكسبيريشن ازاي؟ نقلان المريض من الانسبيريشن للاكسبيريشن بنسميه سايكل. السايكل بقى هنا باي بيشنت ولا باي ماشين؟ هو ده الفرق بقى، ده اللي هيحدد لي اذا كان النفس ده اسيستد تبع المانداتوري ولا سبورتد تبع السبونتينيوس. ابص هنا هلاقيه فلو سايكل، ده هنشرحها بعد كده واحنا بنشرح البريشر سبورت، الفيديو اللي بعد ده على طول. هلاقيه فلو سايكل. طالما هو فلو سايكل دي يعني باي بيشنت. خلينا دلوقتي هقول لك كده، هنقول السايكل باي بيشنت. طالما انا قلت لك التريجر باي بيشنت والسايكل باي بيشنت، يبقى انت عرفت ان ده على طول مود ايه؟ اسمه بريشر سبورت. ليه قلت عليه بريشر سبورت؟ بريشر لان الليميت بتاعي بريشر. وليه قلت عليه سبورت؟ لان نوع النفس اللي اداه هنا سبورتد بريس. خلاص. طيب هنا بقى، وكل الانفاس لازم تكون كده، كل الانفاس لازم تكون تريجرد باي بيشنت وسايكلد باي بيشنت. فالسيكونس هنا كونتينوس سبونتينيوس فنتيليشن. طيب تعالوا نشوف النفس ده كده. النفس ده ايه ده فيه برضه بيشنت تريجر اهو، في تيل صغير اهو. طب بص على النفس اللي جنبه، هو اخوه بالظبط، بس ما فيش هنا تريجر. يبقى انا افهم ان النفس ده مين اللي عمل له تريجر؟ المريض ده بيشنت تريجر. امال النفس ده مين اللي عمل له تريجر؟ ده تايم. جه ميعاد التايم، ال6 ثواني خلصوا وجه ميعاد النفس، فراح الانسبيراتوري فالف فتح لوحده. بيتحدد ازاي؟ على حسب الانسبيراتوري ريت اللي انت ظابطه على الجهاز. انت حاطط الجهاز 10 انفاس، 60 على 10 6 ثواني،
هو عارف ان كل 6 ثواني لازم يفتح الفالف ويدي نفس. يبقى ده بيشنت تريجر، لكن ده تايم تريجر. طيب بعد ما البيشنت عمل تريجر، خد حاجه على مزاجه؟ يعني هو اللي سحب الفلو اللي هو عايزه، هو اللي سحب الفوليوم اللي هو عايزه، هو اللي خد البريشر اللي هو عايزه؟ لا، ده هو عمل بس تريجر. بعد كده انا اللي مثبته له فوليوم، انا اللي مثبته له هنا فوليوم. طب عرفت ازاي ان انا مثبته الفوليوم؟ ان الفلو هنا ثابت معايا اهو. دايما الحاجه السكوير معايا هي اللي بتبقى كونستنت. يعني انا لما كنت هنا مثبته حاطه بريشر، كان شكل البريشر كيرف بتاعي سكوير، فانا عرفت ان انا هنا الليميت بتاعي، او انا ظابطه هنا بريشر، انا متحكمه هنا في البريشر. عشان كده كان الفلو شكله ديستيلريتنج والتايدال فوليوم فاريبل. طب هنا بقى انا هنا لا، انا مش مثبته هنا البريشر، بدليل ان البريشر كيرف بتاعي مش واخد شكل سكوير. لا، ده البريشر هنا واخد شكل ايه؟ واخد شكل اللي هو الاكسبونشال ده. لكن مين السكوير عندي؟ الفلو، واحنا عارفين ان الفلو طالما ثابت هو ثابت مع ثبات الفوليوم. خلاص، يبقى انا هنا مثبته الفوليوم، يبقى الكنترول فاريبل بتاعي هنا فوليوم. وفي نفس الوقت المريض عمل تريجر بس، امال السايكل خلص ازاي؟ نقلنا من الانسبيريشن للاكسبيريشن ازاي؟ لما التايم خلص. اول لما التايم خلص اللي انا ظبطاه، يبقى انا هنا حاطه العيان انسبيراتوري تايم. اول لما الماشين لقى الانسبيراتوري تايم خلص، راح فاتح الاكسبيراتوري فالف وقفل الانسبيراتوري فالف. يبقى السايكل هنا باي ماشين، ونفس الحكايه هنا السايكل باي ماشين. وبرضه انا مثبته الفوليوم، يبقى ده اسيستد بريس وده كنترولد بريس. ليه قلت على ده اسيستد بريس؟ لان المريض هو ساعد بالتريجرنج، ولكن الماشين اللي كملت كل الورك اوف بريسنج بعد كده، هي اللي عملت كل حاجه بعد كده. هنا المريض ما عملش حاجه خالص، قاعد مرتاح، الماشين هي اللي بدات النفس وهي اللي نهت النفس، والاثنين انا مثبته فيهم فوليوم. طيب هنا قلت ليه عليه سبورتد؟ لان المريض هو اللي بدا النفس وهو اللي نهى النفس. فدي حته مهمه نبقى واخدين بالنا. يبقى دي كده انواع الانفاق. لو انا بصيت هنا بقى على البريس سيكونس، هتبص الاقي لو كل الانفاس بهذه الصوره ما فيهاش اي تريجرنج خالص، اهي ما فيهاش اي تريجرنج، كلها انفاس. لما انا اقول لك ما فيهاش اي تريجرنج، يبقى تعرف ان الانفاس دي نوعها ايه؟ كنترول. والكنترول ده نوع من انواع المانداتوري. طيب لو لقيت هنا تريجر، برضو لو لقيت هنا تريجر بس قلت لك الماشين هي اللي ناهيه النفس، هتقول لي ده اسيستد بريس. بس كل الانفاس لا اما تكون ما فيهاش تريجر، لا اما تكون بس المريض عمل تريجر بس، لكن كلها بنفس الداتا اللي انت ظابطها بالظبط. انت ظابط فوليوم محدد او ظابط بريشر محدد، انت حاطط للعيان بريشر محدد او فوليوم محدد. خلاص، فان المريض بس سواء عمل تريجر او ما عملش تريجر، الماشين شغاله بصوره مانداتوري بريس، كل الانفاس مانداتوري، سواء كانت اسيستد او سواء كانت كنترول. يبقى ده كونتينوس مانداتوري فنتيليشن. لكن هنا شوف، ده مانداتوري بريس اهو، وده مانداتوري بريس. امال ايه اللي في النص ده؟ ده سبونتينيوس بريس. ايه ده؟ ده المود ده بيسمح بانفاس مانداتوري، وبيسمح كمان بانفاس سبونتينيوس بين الانفاس المانداتوري. يبقى ده اسمه انترميتنت مانداتوري فنتريشن، شبه الاس ام في. طيب امال ايه ده؟ ده كل الانفاس اللي قدامي سبونتينيوس، كلها سبونتينيوس، كلها انفاس سبونتينيوس. يبقى السيكونس ده اسمه ايه؟ كونتينوس سبونتينيوس فنتيليشن. خلي بالك ان الباترن ممكن يكون سباب بهذا الصوره، يعني انا حطيت هنا سباب 5 اهو، فالعيان بياخد سبونتينيوس بريس على الليفل بتاع الخمسه اللي انا حطاه ده، على ليفل السباب 5، عشان كده تلاقي الانسبيريشن نيجاتيف والاكسبيريشن بوزيتيف. يبقى ده كده ايه؟ ده كده محطوط على سبونتينيوس بريس. ده كده دي من الانفاس اللي هنا سبونتينيوس بريس، والسيكونس كلها سبونتينيوس، مفيش ولا نفس مانداتوري. طيب لو انا حطيت للعيان ده ساعدته ببريشر جريدينت، هتبص تلاقي النفس بقى هيختلف، هيبقى في تريجر كده وهيطلع بوزيتيف معايا وينزل كده. يبقى نفس الحكايه، في تريجر اهو بس في بريشر جريدينت، انا ساعدت المريض بس حطيت له بريشر ليميت بس. حطيت له بريشر ليميت، بدل ما كان بياخد كل الانفاس على سباب 5، ساعدته كمان ببريشر سبورت من فوق، لكن هو اللي بينهي النفس. وكل الانفاس بهذه الصوره، يبقى برضه اسمها كونتينوس سبونتينيوس. تمام. يبقى السيكونس بتاع الكونتينوس سبونتينيوس فنتيليشن ممكن يكون كله سبونتينيوس بريس او ممكن يكون سبورت بريس. السيكونس بتاع الكونتينوس مانداتوري فنتيليشن ممكن يكون كله كنترول او كله اسيستد او بينوع اسيستد على كنترول. طيب اما الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن برضو ممكن يكون كل الانفاس كنترولد، يعني المريض ما عملش فيها تريجر. الانفاس المانداتوري، انا بتكلم عن الانفاس المانداتوري، الانفاس المانداتوري فيه ممكن تكون كنترولد يعني المريض ما بيعملش اي حاجه، او ممكن تكون اسيستد يعني المريض ساعد بالتريجر. طيب يبقى انت كده عندك نوعين من الانفاس اهو موجودين في الانترميتنت مانداتوري، كنترولد واسيستد.
طب تعالى كمان شوف السبونتينيوس بريسز اللي بتبقى موجوده. السبونتينيوس بريسز دي ممكن تكون سبونتينيوس، يعني العيان بياخدها بيور سبونتينيوس كده من غير اي سبورت من البريشر. ممكن كمان تركب عليها بريشر زي ده، تقول له والله بص وانت بتاخد نفس هنا براحتك كده، انا هساعدك بشويه بريشر كده، هديك 10 بريشر جريدينت ولا حاجه. يبقى اذا برضه الانفاس السبونتينيوس في الانترميتنت مانداتوري ممكن تكون سبونتينيوس بيور كده، او تبقى سبورتد ببريشر سبورت. يبقى اذا انت عندك الكونتينوس مانداتوري فنتيليشن بيديك نوعين من الانفاس، كنترولد واسيستد، والاثنين مانداتوري. الكونتينوس سبونتينيوس فنتيليشن بيديك نوعين من الانفاس، سبونتينيوس وسبورت، والاثنين سبونتينيوس. اما الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن ممكن تاخد فيه كنترولد بريس، وممكن تاخد فيه اسيستد بريس، وممكن تاخد فيه سبونتينيوس بريس، وممكن تاخد فيه كمان سبورتد بريس. الاربع انواع من الانفاس موجوده في الانترميتنت مانداتوري فنتيليشن. تمام. فالحته دي برضو اتمنى انها تكون واضحه. معلش ممكن تحتاجوا تسمعوا الفيديو كذا مره علشان بس تبقوا مستوعبين القصه. يا رب اكون بحاول ابسط لكم المعلومه يعني. طيب. يبقى احنا كده اذا المود ببساطه خالص، انت عرفت ان كنترول فاريبل اللي انت مثبته فوليوم ولا بريشر، والبريس سيكونس اللي انت بتديه انا بدي والله السيكونس بتاعي كله كونتينوس مانداتوري. هذا المود لا يسمح الا بانفاس مانداتوري، هذا المود لا يسمح إلا بأنفاس سبونتينيوس، أو هذا المود يسمح بأنفاس مانداتوري مع أنفاس سبونتينيوس، يبقى اسمه انترميتنت مانداتوري. بلس التارجت سكيب بتاعي أنا مختارة سيت بوينت، أنا بقول للجهاز أنا ظابطه لك تارجت فوليوم، اوعى تعدي هذا التارجت، أو أنا ظابطه لك فلو ريت محدد، اوعى تعدي هذا الفلو ريت. سيت بوينت معينة بوصل لها وخلاص. طيب او انا حاطه لك ست بريشر، انا حاطه لك بريشر معين بقول لك اوصل لهذا البريشر. طب افرض البريشر ده ما حققش للمريض تايدال فوليوم حلو، ماليش دعوه، النفس اللي بعديه هتاخد نفس البريشر برضه، مش هغير، لا هزود ولا هقلل. امال ايه الادابتيف؟ الادابتيف هنفهمه دلوقتي عشان تبقى ثابته معاكم التارجت سكيم. يبقى انت لما تجمع الكنترول فاريبل مع البريس سيكونس مع التارجت سكيم هيعمل لك نوع المود اللي موجود عندك. هو ده فكره المود. التارجت سكيم بس عشان تبقى واضحه معاك، السيت بوينت يعني انت ظابط كل البارامتر، وانت بتقول للجهاز ما تتعداش هذه البارامتر نهائي، مالكش دعوه حتى لو في انفاس ما حققتش او ما مش حلوه بالنسبه للمريض، او الميكانيكس بتاعت المريض اتغيرت، انت مالكش دعوه، انت ما بتفهمش حاجه غير السيت بوينت اللي انا حاططها لك. امال ايه بقى الادابتيف؟ لا الادابتيف دي حاجه تانية. الادابتيف يعني بص انا هحط لك هظبط لك حاجتين. هحط لك تارجت فوليوم مثلا، وهحط لك رينج بريشر. يعني ايه رينج بريشر؟ يعني هقول لك مثلا انت معاك بريشر ليميت لغايه 30، حقق لي التارجت فوليوم ده باقل بريشر، فيبدا الجهاز يعمل ايه؟ يبدا الجهاز يدي بريشر ويقيس الفوليوم اللي المريض خده، ويبص على التارجت اللي انت ظابطه، لقى انت ظابط له 500، لقى المريض خد 400، يقول لك لا كده مش هينفع، النفس اللي بعديه يروح هو اوتوماتيك من غير ما انت تيجي تلمس الجهاز يزود 2 على البريشر ليفل اللي كان حاطه. وهو ادى في الاول مثلا بريشر 10، لقى تارجت فوليوم اتحقق 400، لقى فوليوم من المريض خد 400 وانت عايز 500، فيروح النفس اللي بعديه مزود 2 على البريشر، فيدي بريشر بريت 12، ويقيس التايدال فوليوم يلاقي التايدال فوليوم 450، لا برضو لسه اقل من التارجت، فيروح النفس اللي بعديه بيزود برضو من نفسه البريشر 2 فيبقى 14. فبالتالي زي ما تكون في ادابتيف، انت في انتر اكشن ما بين السيتنج اللي انت حاططها وما بين اللي المريض بيحققه، وهو عايز يحقق لك في الاخر التارجت ده. وبالتالي بيحصل دول كنترول، انا بقعد اغير واظبط بين الانفاس عشان احقق التارجت اللي انت حاططه. مثلا ممكن يكون في التعديلات دي او التغيرات دي تحصل في النفس نفسه، يعني الفنتليتور اثناء ما والمريض بياخد النفس وهو بيديله النفس لا التارجت ما اتحققش فيغير على طول. فدي حاجات اساسيه المفروض ان احنا نبقى واخدين بالنا منها قبل ما احنا نتكلم، قبل ما احنا نبقى نتكلم او نقول نبقى فاهمين في المود، يعني نبقى فاهمين ايه هو التارجت سواء كان السيت بوينت او الادابتيف او الدو. شكرا جزيلا، وإن شاء الله هنوضح الحاجات دي في العملي بصورة أوضح بإذن الله. شكرا جزيلا.